بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نعرض في لقاء اليوم لحكم الاشتراك والتداول من خلال شركة أو منصة FTMO. اعتدنا قبل أن نعرض لحكم شركة من الشركات أو منصة من المنصات أن نعرف بها وبطرق الربح منها، وذلك تطبيقا للقاعدة الأصولية القاضية بأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. شركة FTMO هي شركة لتمويل التداول، تأسست في براغ بجمهورية التشيك عام 2014. كانت الفكرة وراء إنشائها هي البحث عن متداولين جيدين قادرين على التداول باعتماد استراتيجية رابحة مع اتباع قواعد صارمة في إدارة المخاطر. أما عن أنواع الحسابات في منصة FTMO، فالمنصة تقدم 3 أنواع من الحسابات. الحساب الأول ما يعرف بالحساب التجريبي، وهو حساب مجاني يمنح المتداول رأس مال افتراضي بقيمة 20,000 دولار، فهو رأس مال افتراضي لتجربة شروط التداول والتحديات التي تقدمها الشركة، غير أنه يمكن للمتداول طلب تمويل حقيقي بعد إثبات جدارته في التداول. أما الحساب الثاني فهو حساب المتداول الممول، وهو حساب يتطلب من المتداول دفع رسوم اشتراك تتراوح من 155 إلى 1300 دولار للمشاركة في تحدي FTMO، والذي يهدف إلى اختبار مهارات وانضباط المتداول. فإذا نجح المتداول في التحدي يحصل على تمويل يصل إلى 200,000 دولار للتداول برافعة مالية 1:100. أما الحساب الثالث فهو حساب المتداول المحترف، وهو حساب مخصص للمتداولين الذين لديهم خبرة وأداء ممتاز في التداول، حيث يوفر هذا الحساب تمويلا أكبر وشروط أكثر مرونة للتداول. يمكن للمتداول الحصول على هذا الحساب بعد إظهار نجاحه في حساب المتداول الممول. أما عن الأصول المالية المتاحة للتداول في شركة FTMO، فيمكن للمتداولين تداول جميع الأصول والأدوات المتاحة في منصة التداول، مثل التداول على الفوركس أو تبادل العملات الأجنبية، والتداول في المؤشرات، والتداول في السلع مثل الذهب والفضة والنفط والقهوة، والتداول على الأسهم، حيث يمكن للمتداولين شراء أو بيع الأسهم بناء على قيمتها السوقية، والتداول على العملات المشفرة أو ما يعرف بالكريبتو مثل البيتكوين والإيثيريوم، كذلك التداول على السندات. أما الاشتراك في شركة FTMO فيعتمد على اجتياز اختبارين: اختبار التحدي والتحقق، فمن اجتازهما أصبح له حساب حقيقي. هذه كانت أهم النقاط للتعريف بالشركة وطرق الربح منها. ننتقل بعد ذلك مباشرة لبيان الحكم الشرعي للاشتراك والربح من شركة FTMO، والذي يتضح من خلاله أنه لا يجوز الاشتراك والربح منها لما يلي. أولا، اشتراط الشركة على من يريد أن يشترك بها أن يدفع رسوم اختبار التحدي التي تتراوح بين 150 ل 1300 دولار. هذا يندرج تحت القمار المحرم، وذلك أن من نجح في الاختبار استرد ماله، ومن خسر في الاختبار لا يرد له ماله، فهذا يدخل في باب القمار المحض. ثانيا، اشتمال الاشتراك بها على الميسر، حيث يدفع المشترك 155 دولار على أمل أن ينال حساب ب10,000 دولار يتعامل به، أو يدفع 250 دولار على أمل أن ينال حساب ب25,000 دولار، وهكذا يزيد المدفوع على قدر ما يؤمل الحصول عليه. قد يحصل له هذا وقد لا يحصل، فهذا لا يجوز لأنه يدخل تحت القمار والميسر. والقاعدة تقتضي أن كل معاملة لا يدري المتعامل فيها هل يكون غانما أو غارما أنها محرمة. الثالث، أن هذه المعاملة تشتمل على الغرر، حيث إن للشركة الحق في أن تغلق حساب المتداول لمجرد مخالفة أي بند من نظام التعامل، فيخسر المشترك ما دفع حتى لو نجح في اختبار التحدي. المخالفة الرابعة أن من الأصول المتداول عليها في الشركة الذهب، ويشترط للتداول في الذهب التقابض في مجلس العقد، لما رواه مسلم في صحيحه عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب، والفضة بالفضة، والبر بالبر، والشعير بالشعير، والتمر بالتمر، والملح بالملح، مثلا بمثل، سواء بسواء، يدا بيد. فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد.
معنى ذلك أنه لابد من التقابض في المجلس، فلا يجوز شراء الذهب أو الفضة بأن تدفعه قبل الاستلام أو بعد الاستلام، بل يجب أن يحصل قبض العوضين في نفس المجلس. المخالفة الخامسة أن من الأصول التي يتم التداول عليها في شركة FTMO الفوركس، أي تبادل أزواج العملات الأجنبية، وقد ذهب إلى تحريم التداول في الفوركس دار الإفتاء المصرية ومجمع الفقه الإسلامي الدولي ودائرة الشؤون الإسلامية والعمل الخيري بحكومة دبي ولجنة الإفتاء الأردنية، وذلك لعدم تحقق التقابض الواجب شرعا في مبادلة العملات، والاشتمال التداول في الفوركس على الربا الصريح المتمثل في الزيادة على مبلغ القرض، وهي الفوائد المسماة برسوم التبييت. سادسا من المخالفات في شركة FTMO التداول على مؤشرات الأسهم، وقد جاء قرار مجمع الفقه الإسلامي بشأن الأسواق المالية بعد تعريف المؤشر بأنه رقم حسابي يحسب بطريقة إحصائية خاصة يقصد منه معرفة حجم التغير في سوق معينة وتجرى أو تجري عليه مبايعات في بعض الأسواق العالمية، فلا يجوز بيع وشراء المؤشر لأنه مقامرة بحتة، وهو بيع شيء خيالي لا يمكن وجوده، وذلك لأنه مجرد مقامرة على تحرك المؤشر، إذ لا يتم القبض أو التسليم في مؤشرات الأسهم، وإنما مجرد المقامرة، حيث تتم المقاصة بين المتعاملين، ويستفيد من صح توقعه ويخسر من خاب توقعه. معنى المقاصة هنا اقتطاع دين من دين، وعليه فلا يجوز التداول في مؤشرات الأسهم. سابعا أنه يتم من خلال شركة FTMO التداول على عقود الفروقات وعقود الخيارات والمستقبليات، وقد نص قرار مجمع الفقه الإسلامي رقم 63 في دورته السادسة أن عقود الخيارات غير جائزة شرعا، لأن المعقود عليه ليس مالا ولا منفعة ولا حقا ماليا يجوز الاعتياض عنه، ومثلها عقود المستقبليات والعقد على المؤشر. المخالفة الثامنة أن التداول في منصة FTMO يشتمل على المارجن أو الهامش والرافعة المالية، وهو محرم، وعلى ذلك فلا يجوز التعامل مع شركة FTMO للمخالفات الشرعية التي تشتمل عليها، بدءا من الاشتراك فيها وشيوع المحرمات فيما يتم التداول فيه من خلالها. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، مع وعد بلقاء متجدد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.